نسيم طالب بالجامعة بيدرس كيمياء وفيزياء، عمره 26 سنة. نسيم ساكن بمدينة بيروت، وهو ساكن مع سته وجده. بحب نسيم اللون الأحمر والبنفسجي، وكمان بحب الطقس المعتدل وفصل الخريف. كل يوم خميس بيروح نسيم على السوق وبيشتري فواكه وخضرة ولحم وخبز وحليب، ويوم السبت بيروح على البحر. أما يوم الأحد بيروح على السينما وبيتفرج على فيلم أمريكاني.